سوبر مايا. أنا حطيت كل ماي بوبيت اشتريتهم في هذا الصندوق. أكبر بوبيت بالدنيا، كبير كتير. هاي بتسوي هيك وتنبوها. شو كمان في بطاطا. هالبطاطا كتير حلوة من كسبة ما بنزل بطاطتهم كتير حلوة. بوب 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 بوب. حلوة صح؟ هذا اسمه تمثل. خروف العيد. ماء صوت طعموني ماء. بوب. من ورا ما بكون عنده عيون، من قدام بكون عنده عيون. كيف؟ حفرزيكم واحدة احنا كنا بنحبها، هي بريس بول. حلوة صح؟ بس مرة هدي تفوت. هلا رح افرجيكم واحدة سحر. انتو شو شايفين هاي البوبيت ابيض؟ اكيد انتو شايفينها ابيض مثل ما انا شايفينها. كيف صارت منفذي وازرق وردي؟ واو، هذا كتير سحر. ريمبو وير. وتاني اشي راح يصير هاي كتير حلوة من ودات. هاي اسمها نيدل بس أنا ما حبيتها، يكي. وهلا رح أطلعكم كله ريمبو. هاي ريمبو التفاح. وين في ريمبو؟ هاي ريمبو. انت كتير ريمبوات. هاي أكيد شريت منها تنتين. شريت من هذا وهذا كمان ريمبو. وستوبري ريمبو. هاي ريمبو. هاي ريمبو. استنوا بدي احكي لكم عن هاي البوبيت شيء. انا مرة رسمتها بقناتي يوتيوب، فوتوا بقناتي. وكمان في مصاصة. مصاصة. شو كمان في برجر. شو رايكم نحط البرجر على الثلاجة؟ كمان البطاطا، بس ليه ما نحطها على الميكروويف؟ يلا برجر وبطاطس. باي بطاطس وبرجر، خليكم محوسين. نرجع نكمل الصندوق. في كمان ريمبو نسيته. Where did it go?
في كمان شجرة. شريت نحط، وين نحط الشجرة؟ نحطها في الثلاجة. كمان البطيخة والمصاصة وين نحطها؟ بالخزانة. لا هنا سنحط أول that one. باي باي. والمصاصة وين الخزانة؟ ممكن أخليها هون. خلص تعالوا نكمل السباق. هاي شريتهم كمان مرة نحطها بالسمس. بس اثنتين. هاي طلعتها من صندوق. يا رب تكون رح نبلش بفرز تويز. بس لسه انتم ما عم تعملوا لي لايكات وانا بحبكم كتير. ليه؟ عندي بس شوي لايكات. سو هاي. ليش بس ما عم تعملوا لايكات؟ هاي هيك حلوة كتير. دايما بالعافية. تعرفوها هاي؟ طبعا أنا جمعت واحدة هون. ما خطيف. صرت منها واحدة بس. صرت منها واحدة تانية. انتوا احنا مسكرين كيف رح يكونوا مع بعض؟ كتير حلوين. نحطها هون مع بعض. ملان حيوانة أو أسد. انتو طب أنا بالي أوصل 100,000 للدرع، وماما قالت لي رح تعمل لي حفلة لو وصلت للدرع، فبليز وصلوني للدرع. اوكي. سكوسي وردة كتير حلوة. طلعت لفوق. شو اسم هاي الوردة؟ حبات الشمس. أول ما ننسي هاي عشان توسع هاي نروح هاي القطعة ونقط وبوب. بمزح معاكم هيك، مو هيك بتلعب. هاي هيك تكبر قوي بس حرام راح أعطيها لأختي. وبعد هذا البول راح أعطي لأختي ريكون بينك. هاي حبات البازلة. تعرف شو بتساوي؟ حبات البازلة تكبر قوي تطلع بازلة. طلعت بازلة كيوت. بازلة كيوت. اوكي وبعد البازلة هاي سنة واس كتير حلوة عجبتني. وكمان صار بفرجتكم يا بهداك الفيديو اشتريت واحد تاني ما فيهم ملابس حلوين كتير. حبيت ماي بوبيتس. كمان شريت قطيسة. ويت فرجت القطيس. شريت هاي القطيسة
بطاطسات، الكبير لإله والصغير كمان لإله. هي كتير حلوة بس بلا بوعو، كتير حلوة هاي. نحطهم وين؟ نحطهم هون. كمان في كمان مخاطيف. هاي هيك، بس ممكن لازم تحطوها بأصابعكم هيك الصح. هاي هيك اللعبة. في فيزيت سبينر، هاي اسمها فيزيت سبينر، سمبل فيزيت سبينر. كتير حلوة، واو. نحطها هون. وهاي الأزرق كتير حلوة وأسطورية، بس هاي أسطورية أكتر. واي وهاي كتير حلوة. انطلع بيب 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 بيب. هاي حطيتها للريكون ما في وسع كتير. في أخطبوط بوبيت كتير حلوة. هاي هيك فرجتكم اياها بالسرير. كمان واحدة تانية هيك. مرة كمان رسمت الأخطبوط بإسكرام، كمان فوتوا عليه. كتير حلوة هاي الأخطبوط، واو كتير حلوة. بوم بوم. هلا نعمل الباقي. ضل بس هدول بالبوكس. مناخد هاي وي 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 وي. وكمان قبل ما تسكروا في ضل تنتين. هذا في كتير حركات فيها. بدي اللفة هاي بس مرة فرجتكم اياها، بس كده عم اشتري واحد تاني. كمان اشتري واحد تاني. حطه هون وضل آخر واحد هو هاي. كتير حلوة، واو.